مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. الفيديو ديال اليوم غنهضروا على هذه الماكينة كيمي 5021 الاصدار الجديد. هذه الماكينة غادي نعرفوا شنو هو الفرق يعني في هذا الاصدار الجديد اللي ما كاينش في هذا الاصدار ديال كيمي، نفس الشركة كيمي ونفس ال référence كيمي 5021. كما كتلاحظوا هذا هو الاصدار الجديد. غادي نفتحوا الماكينة ونعرفوا شنو هو الفرق اللي كاين في هذه الماكينة الجديدة، الاصدار الجديد ديال كيمي 5021 اللي ما كاينش في هذا الاصدار القديم ديال كيمي 5021. كما كتلاحظوا معنا الكارطون ديال كيمي الاصدار الجديد هي هذه. كما كتلاحظوا معنا نفتحوا الكرتونه على بركة الله ديال كيمي الاصدار الجديد. الماكينة الاخوان ديالنا هي هذه. كما كتلاحظوا هذا هو الاصدار الجديد ديال كيمي 5021. كما كتلاحظوا معنا نقارنوها مع يعني الاصدار القديم. اول حاجة الاخوان يعني كما كتلاحظوا بالنسبة للمنفذ الشحن ولا la charge، الاصدار القديم يعني كتلقى عندها بلاصة ال chargeur ديال الماكينة و USB، يعني الا بغيت تشارجيها بال chargeur ديال التليفون. بالنسبة للاصدار الجديد يعني عنده غير câble USB Type-C. هذه هي اول يعني حاجة. بالنسبة للاخوان الواط كما كتلاحظوا الاصدار الجديد كتلاحظوا 5 واط. بالنسبة للاصدار القديم الاخوان ديال الشركة ديال كيمي 5021 يعني 3 واط. كما قلنا لقينا اول حاجة يعني قلنا بالنسبة للمنفذ ديال la charge كاين الفرق. الاصدار القديم فيه ال chargeur وال USB، الاصدار الجديد فيه غير USB Type-C، منفذ ديال USB Type-C. بالنسبة للاخوان بالنسبة للوزن الاصدار صراحة جديد يعني صراحة خفيفة مقارنة مع الاصدار القديم. هذا حتى هو فرق. غنخدمو دابا الماكينة ديالنا كيمي الاصدار الجديد 5021. كما كتلاحظوا ان كيمي الاصدار الجديد يعني كتشعل لك واحد الضوء خضر هنايا. الضوء الاخوان خضر يعني كتعطيك الماكينة بانها مشارجيه. ملي كتقرب الماكينة يعني كتخوى ال batterie كتعطيك ضوء احمر، يعني كتقرب décharger كتعطيك ضوء احمر. نخدموا الاصدار القديم وهذا كما كتلاحظوا ما كتعطيك حتى شي ضوء، ما كتعطيك يعني ما كتعلمكش بان يعني واش مشارجيه ولا غادي يقرب يكمل لك la charge. هذه حتى هو اختلاف، ان هذه بعدا كتعلمك كتعطيك ضوء خضر، ملي كتقرب الماكينة يعني décharger كتعطيك ضوء احمر. هذا الاصدار القديم ما فيهش هذه المسالة، يعني كتكون خدامه حتى كتسكت. بالنسبة للاخوان الاسنان كما قلت لكم تقريبا بحال السنان يعني هما شركة واحدة. الاختلاف اللي كاين الاخوان هو بالنسبة للتوقيت ديال la charge. الاصدار الجديد ديال الشركة ديال كيمي 5021 هذا الاصدار الجديد يعني الميزة اللي فيه انك كتشارجيها ساعة ونص، كتخدم معاك ساعة ونص، يعني كدير la charge كتشارجيها ساعة ونص كتعطيك 90 دقيقة ديال الخدمة continue. هنا كنهضروا على الاصدار الجديد. بالنسبة للاخوان الاصدار القديم يعني كاين اختلاف بزاف، ان هاد الماكينة 5021 ديال الشركة ديال كيمي الاصدار القديم يعني خاصك تشارجيها 8 ديال السوايع، كتبقى خاصها تبقى في la charge 8 السوايع باش كتعطيك 60 دقيقة. يعني هذه الاصدار الجديد يعني رابح بزاف ديال ان في la charge كتشارج دغيا يعني ساعة ونص وكتخدم معاك ساعة ونص، يعني كما قلنا ساعة ونص ديال la charge كتعطيك 90 دقيقة ديال الخدمة. هذا هو الاخوان اللي كاين في هذا الفيديو. نتمنى تكونوا استفدتوا معنا. شكرا على المتابعة.